السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم شباب بنات، ربي يحفظكم. طبعا هذا شفتوه هسه الاستعراض البسيط، خلي cones اذا كان هذا الحجم او هذا العادي. رجلك تتدرب على هاي الحركة التقطيع اللي هي هاي، شيء سهل وبسيط تقدر تتدرب. تختار انه رجلك عكس، تختار تستخدم هاي الحركة، رجلك تاخذ على العكس، يعني بهاي الصفحة ترجع هاي الصفحة وهكذا تستمر بهاي الحركة. تحياتنا لكم اللي طلب هاي cones شلون يتدرب، شيء بسيط، حركة التقطيع يسار يسار ويمين. تحياتنا لكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. فراشات بسمايه، صار لكم ايش قد تتمرنون اثنيناتكم؟ انا من الثالث لحد الان. يعني خلينا نقول سنتين؟ ايه. اثنيناتكم. هسه شو اريد منكم؟ خليكم قريبين هنا واستعرضوا حركات، مشي، قفز، ايش عندكم فراشات؟ سووا. يلا طلقوا يا ابطال، لا تروحون بعيد، يمك يمك. اي لا تروحون بعيد يا ابطال، على الاضاءة. حلو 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 القفز عيني، بديت الفراشات البنيات الحلوة. بعد شو عندكم؟ شنو اللي عندكم؟ على البقي يا عافية، جيد والله انت فراشه شاطرة اثنيناتكم. حلو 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 حلو، هلا هلا على البق عيني. عندكم شي بعد؟ لا. هسه شنو منكم تستمرون؟ شلون الابطال راح ينزلون وياكم بالفيديو، تستمرون بالتدريب، حركات، قفز، تطورون نفسكم، تصيرون ابطال، تمام؟ bye bye. bye bye. عليكم. وعليكم السلام. شلون الابطال؟ زينين. شو عندنا تدريب اليوم؟ قفز رمبه. قفز رمبه حلو. يلا انطلقوا يا ابطال. شلون البطل؟ أول يوم لك هنا؟ ايه. عاشت ايدك يا بطل، استمر بالتدريب. حركات مو تعلمت؟ ايه. عاشت ايدك. يلا يا بطل. حلوة بطل، عالية هاي وبعيدة. عاشت ايدك. حلوة مدرعة يا بطل. لا تكرر لا تكرر يا بطل، عاشت ايديكم عاشت ايديكم، خلينا ننتقل غير حركة. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.